محمد صلی علی شفیعنا میری دھڑکنیں تیری تسبیح کریں، سانسیں میری تیرے کلمے پڑھیں، میری دھڑکنیں تیری تسبیح کریں، سانسیں میری تیرے کلمے پڑھیں، نس نس کرے ورد تیرا، صلی علی محمد، پلکوں سے روزے پہ جھاڑو کروں، جب میں مروں، پلکوں سے روزے پہ جھاڑو کروں، تیرا نام لب پہ ہو جب میں اتنی سی ہے بس میری التجا، صلی علی محمد، صلی برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من
فضلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشैतान الرजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाह ताला के फजल और करम और उसकी तौफीक से रवायतीन ने पूरा अल्फाज ने 44 ख़त्म कुरान 3,82,700 मरतबा दुरूद शरीफ 1,15,500 मरतबा अस्तग़फिरुल्लाह 1,15,000 सुब्हानल्लाह 1,40,000 मरतबा अव्वल कलमा शरीफ 10,000 मरतबा दरूद तनवीना 141 मरतबा सूरह यासीन शरीफ 5,000 मरतबा तस्बीह 4 मरतबा सूरत मुल्क और सूरत मुज़म्मल 4 मरतबा सूरत इखलास 200 मरतबा मुतफ़रद 27 पारे आप भी सभी हज़रात 1 मरतबा सूरत फातिहा शरीफ 3 मरतबा सूरत इखलास शरीफ अव्वल आखिर दुरूद शरीफ उसके बाद उस्ताद मोहतरम मौजूद हैं दुआ फरमाएंगे आमीन। إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أحد الله الصمد ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا ولا تجعل في قلوبنا
یا اللہ اس طرح سے کلام ابو صغیر کبیر بنا فرمان اس طرح سے کلام جلال آمین یا اللہ اے محمد کی بلاد اور السلام آمین یا اللہ حضرت مجلس آمین ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وارحمنا يا مولانا محمد صلی علی شفیعنا صلی علی محمد میری دھڑکنیں تیری تسبیح کریں سانسیں میری تیرے کلمے پڑھیں میری دھڑکنیں تیری تسبیح کریں